أنها أقل إزعاجا من سابقتها، هكذا أراده مصمموه، قطارا محترما للبيئة فلا ضجيج ولا تلوث، فضلا عن مواصفات عصرية أخرى. Confort، كراسي ça va، climatisation باهية، حلو، فما service باهي. معناها البارح واليوم، انا ركبت فيه البارح وركبت اليوم، ça va. برشا حاجات كيما ال climatisation، كيما les caméras de surveillance، معناها واحد ينجم ممكن يركب مرتاح. تقنيات ممتازة برشا وذات تكنولوجيا عالية، والشركة اللي خذينا منها هذه شركة عالمية توزع حتى الدول الأخرى. 120 رحلة يؤمنها هذا القطار يوميا، وقد تصل إلى 158 رحلة قريبا. سرعته تقدر ب 120 كم في الساعة، وهو مزود بمنظومة تحكم مركزي تضمن انسيابية في الحركة. لكن ماذا عن الخدمات؟ الاكتظاظ، إذا كان يلقاو حل معناتها الاكتظاظ الأمور باهية، ما كما تشوفوه معناها train ممتاز. حسيته ظريف على العادة، على ترينو نتاع قبل. مريح ياسر وخلق العادة، ان شاء الله يخليوه بركة وان شاء الله يبقى في المصلحه، فهمت، مصلحة الشعب الكل. ساعة غير ربع واحنا نستناو. بين البارح واليوم هذا؟ بين البارح واليوم، امس امس. تشكيات المواطنين من الاكتظاظ احنا نطمنوهم اللي باش تقع معناها إضافة عربات أخرى في أوقات الذروة. Retard بالنسبة معناها تنجم تقولوا فترة تجريبية قاعدين نتبعوا فيه ونحاولوا أكثر ما يمكن باش نقضيو عليه التأخير هذا. يومان فقط مضيا على انطلاقه ليسجل تعطب بعض أبواب هذا القطار، والسبب المواطن المطالب بشيء من الوعي للمحافظة على هذا المكسب، لأن الهدف منه توفير راحته بدرجة أولى، وليس أدل على ذلك الحفاظ على التعريفة نفسها.